الفلاحة، ها انا جبت لكم واحد الفكرة ناضيه. الا عندك شي عتله مهرسه مدقدقه مفرشخه، ها انا جبت لك واحد الفكرة ناضيه. غتديها عند شي soudeur، غادي يحيد لها غير ديك اليد اللي مازال صالحه فيها، وما الاخرى كتلقاها مفرشخه مهرسه. غادي يزيد لها واحد الطرف ديال الحديد وغادي تجي لك هكا بحال هذا الشكل هذا. شو ما شاء الله، هذا المعلم هذا غياز. شو ما شاء الله، ال soudage اللي soudé هشش، ال soudage متلاصق، داكشي fini على حقو وطريقو. صراحة برافو عليه. الا قالوا معلم غياز، والله الا معلم غياز. شو كيردها، ها انت كانت قديمة مدقدقه مفرشخه، شوف كيردها، زاد لها داك الطرف ديال الحديد و soudé ها مزيان، تما ما عمرها تموت. شوف تبارك الله، شش وشو كي ولات، وزاد كبرها على داك القياس اللي بغاة هو. هو دابا تيدق عليها ديك المطرقة باش يتحيد داك الاخر. شوف دابا كي جات. الصراحة برافو على هذا المعلم هذا. الا قلتي معلم غياز، معلم غياز. شوف ها انت، حتى شوف هاد الفكرة هادي يقدر ديرها حتى على الباله. الا عندك شي باله بلوطه مزيانه، غادي تحيد منها داك الجهة اللي مشات وت souder لها شي طريف بحال هكا. الصراحة هاد المعلم هذا والله الا برافو عليه، تحياتي ليه. شاش ها انت فيناها مزيان، ما عمرها تقول اح. اخويا كاينين صناعيه في البلاد، غير والو، الثمن اللي كيخلي هادشي هذا يولي هكا، الثمن طايح.